السلام عليكم، شوفوا شو اخباركم؟ كحسون جاي بحلقة جديدة من ماينكرافت، واليوم عندنا شرحين كيف تحول ماينكرافت مال جوال الى مال كمبيوتر، وعندنا كيف تسوي حرب البيض. ويلا خلينا نبدي. مثلا هذا انا مستوني سويته. حلو، حلو. هذا مثلا هسه هيجي، مثلا هسه مو هيجي، مو جالع الاندرمان. طباخ، لا طبيت بيه. اوكي، المهم هسه عندنا سريع ملون بالتحديث الجديد، وعندنا راسين اندرمان، عندنا بيضة حرب البيض، لعبنا هنا حرب البيض. وي شريت البيض، اقتل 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 اقتل. لا لا، اوكي طبعا نخلينا بيضة هنا ونظرفون. المهم هسه عندنا هيك نجيب كرافتنج تيبل، كرافتنج تيبل مثلا، كرافتنج تيبل هيك شلون نسوي؟ هذا مال الوقت يصير فوقي. حلو. المهم وعندنا صندوق هيجي، وعندنا هذا هيجي، وهذا، وعندنا هذا هيجي. زين هذا كله راح يتحول، هذا هيجي وشوفوا من هناك شلون راح يصير، وهذا هيجي شوفوا من هناك شلون راح يصير، وهذا هيجي شوفوا من هناك شلون راح يصير. واوكي حلو. خلينا نطلع. اول شي اطلعون، اول ما تطبون تدوسون هنا، بعدين تصعدون تدوسون هنا على التلفزيون، بعدين تدوسون تفعلون هذا الاخير واحد، وبعدين تجيبون هذا مو هيجي صعده لي فوق، صعدنا ندوس هنا طبوا على السيرفر على العالم، طلع لكم هيجي هذا العالم. حلو. وشوفوا عفوا، شوفوا باي هذا شلون صار، شوفوا هذا شلون صار، شوفوا كرافت آدم شلون صار، وشوفوا كرافت تيبل شلون صارت، وشوفوا هذا شلون صار. همين اكو عندنا اندرمان، هذا هذا اكو كل شي اكو. نطلع. هسه مين يقول لنا هذا؟ ما علينا. شوفوني اشوف قول هيك. وين يوديني؟ ولا خلينا نروح. يلا قول اطلع هيك على اللعبة. ننزل منه، اطلع هيك، دوس منه، روح هيك دوسي. المهم هسه هذا او الشرح الثاني هذا سويناه. اتمنى تسوون مثلي، تطبون هنا، بعدين تطبون هنا، هنا شو تسوون؟ تكتبون ديفولت اي شي، تكتبون اي شي، تكتبون هذا تكتبون ولا تدوسون هنا يصير اخضر. طب خلينا نلعب جيم. حلو. انا قلت لكم بالحلقة نزلت كهف، قلت لكم هاي ذا هيك كذابين سووها هيك، او ناخذ نطب جيم او نطب لو لا والله اكو لاك. يلا خلينا نطب، طب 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 طب. طبعا هذا حرب البيض، بس انا ما اقدر العب، اقدر العب هذا على السريع. يبدا الجيم ونرجع لكم. اوكي يا شباب رجعنا لكم. هذا هو عالم شوف دور ستيف، هذا لنا هذول زاحف ستيف ويا ستيف من يعني لو حلو. طب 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 طب. يلا يبدا الجيم، هاي يبدا الجيم. طبعا هاي اذا اكسرها يصير جوه وبكسر فوق هاي. وين واقفة؟ بس انا على هاي. يلا اوقعي اوقعي. شنو يا شباب؟ باكر طبعا شباب ورا العيد 3 ايام اسافر لمصر انا واخويا. بس زين تعرفون ما تعرفون انا عندي نادي، نروح السعودية وهناك لحد ننزل لكم كل شي، مقاطع كل شي، كل شي انزل لكم كل شي كلام. اللي هاي فوق ما يصير، هاي فوق. نروح نصعد فوق على السريع. حلو صارت 5 دقائق بقى. ستيف نايم. صارت نايم. اي راح يبدي ال game. 3 2 1 افلت افلت افلت. معودة صندوقي بعد سوت، بعد سوت. بس عندي صندوق لو لا عندنا اكل. عاتي عاتي عاتي. بس نصعد لي فوق. بدا ال game المعاركة. اني نمت بيها مش ما اعرف، اعتقد لا يقول احكي احكي. اعتقد هذا مال مصطفى Game Over ومال مصطفى Game Over ومال هذا. خلينا نروح نكتب ستيف. ستيف هو راح يكتبه طبعا. تعال يلا تعال تعال. موت عليك الله عليك الله. هلا جلدناه بس جرد. يمه يمه الله وياي. هاي ايش فيها هاي؟ ناكل بس اغراض. هلا ايش عندها؟ لك ايش عندك ايش عندك ايش عندك؟ انا بكتبها. الا بقى لا ابوي انا يقدر يضربني. ما تموت ما تموت. اوه شلون شباب؟ هاي يمكن انا ميت ورايح لين هذا ال lag. okay يا شباب لهنا يلا هنا تحول الجيمات تحول الجيمات. okay يا شباب لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عجبكم، اذا عجبكم like، اذا ما عجبكم dislike، واذا انتو تريدوني انزل مقاطع بعد كتبولي بال comment، ولا تروح على ال dislike يا حبيبي. ال dislike لا، روح على اي شي يا حبيبي ما عدا ال dislike. حلو يا شباب. لو اتفرج ترى لا يلا. okay يا شباب اننا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عجبكم، اذا عجبكم like، ما عجبكم dislike. اذا انتم ما تدرين كتبوا لنا بال comment شي تريدون انزل لكم، وبعد شي تريدون انزل لكم. هذا بعد وهذا خلنا سباق. هنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عاد دجاجتكم. هل الدجاجة تحبني؟ هنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم، اذا عجبكم لا تنسون ال like والاشتراك في القناة. طبعا من ذاك يوم الدجاجة غطية ما تعرف تسبح. طبعا طبعا حلو. من ذاك يوم واصلين 27 مشترك، وصل 28. موتي اليوم تموتين. تعال من ذاك يوم 27 مشترك شباب وصلونا. نقدر نوصل، ما ادري نوصل لو لا، نقدر نوصل 18,000 like. 18,000 like. ايش بيه هذا؟ يمكن سكران. ايش بيه هذا؟ هذا يحس الله هذا. يعني اريد نوصل هواية هواية مشاهدات، وهواية نوصل مشتركين، ويجي درع اليوتيوب اويلي غير اقوم افرح احط لكم بوسات من فوق اللي جوا كتاب. ولهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى اعجبكم، اذا عجبكم like واشتراك في القناة، ومع السلامة يا حبيبي، مع السلامة. نريد نوصل 18,000 like، let's go.